لما تقول لك انا غلطانه طبل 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 هطبل طبل. التطبيل حاجه اساسيه في حياتنا، وطبعا اي علاقه في الحياه محتاجه شويه تطبيل كده عشان تمشي. ده غير ان الاغاني كلها تطبيل من ايام الابيض واسود، فتلاقي ناس اصلا مش طايقه بعضها وبيقولوا لبعض يا سلام على حبي وحبك وعدو مكتوب لي احبك، يا سلام على حبي وحبك وعدو مكتوب لي احبك ولا نمشي الليل من حبك، يا سلام على حبي وحبك يا سلام على حبي. اهم حاجه في اي علاقه ان انت لازم تطبل عشان تكون مرتاح، خاصه لو انت راجل. التطبيل ده جزء اساسي في يومك، زي ما عمرو دياب بيقول كده: قدام مرايتها هاتي تتدلع براحتها بستناها وبستعجل تضحك لي وبص لها تختار الوان تسال عن رايي في فستان، طب هختار ازاي وجمال بيحل الدنيا بحالها. وطبعا هو مش طايقها ولا طايق اليوم اللي قرر ان هو يخرج معاها فيه، بس لازم يقول الكلمتين دول وخلاص. ده غير بقى لو واحده عايزه توقع واحد، تلاقيها عماله تقول له كلام اصلا مش منطقي ومش موجود في الوجود، بس هي لازم برضه تقول له الكلمتين دول. فتلاقيها بتقول له: هو انت جيت منين؟ حبيتك بالتلاته سهرانه بتاع يومين، عايزك وبالسماته مبسوطه حبيتين، لا حبيتين تلاته، لا ده الموضوع يخد. ده في رجاله اصلا يا جماعه محترفه تطبيل، يعني عمرو دياب ده تلاقيه عامل اغنيه كامله ما بيقولش فيها غير كلمتين: لا دي جامده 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 بس اهدى كله اهدى اهدى ليه، ايوه جامده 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 بس بص شوف يا قلبي عامله ايه. الا بقى تطبيله اول اي علاقه، اي راجل لازم يحسسك ان هو كان خاربها وانت اللي جيتي هديتيه وعدلتيه وغيرتيه، فهم كلمتين بيقولهم لك: على قد ما عشت وشفت ايه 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 جربت اكتر من اللي نفسي فيه ايه ايه جيت انت بسرعه يا بنت الايه ببساطه كده قلبي قدرت ليه. من التطبيلات بقى يا عيني اللي الشباب المصريين كلهم بيقعوا فيها انه يكون هيسافر يلاقي حبيبته بتقول له: انا هستناك مفيش اي مشكله، مستنياك يا روحي بشوق كل العشاق، مستنياك تعبت تعب من الاشواق، مستنياك وانا دايبه يا عيني من الفراق بيلاقيها مخطوبة. وحتى ما بيحاول يكلمها وهو بعيد هتلاقي برضو البنت مكملة في نفس التحويرة وبتقول له: انا بسأل النجوم كل ليلة عليك وبكتب كل يوم غنوة شوق بتناديك، انا بسأل النجوم كل ليلة عليك وبكتب كل يوم غنوة شوق بتناديك. ونختم بقى بالهضبة اللي عامل لنا أغنية مخصوص ازاي تقعد تقول اللي قدامك كلام حلو وتثبته حتى لو انت مش طايقه في الحقيقة. فتلاقي عمرو دياب بيقول لك: سيبها تفضفض ما هي تعبان هيهديها ترد عليها، ده احنا في امل ان انت معانا